هذه الحملة الآن من وصل خيرك لغيرك هي تأخذ المساعدات من بيت المساعد وتوصلها إلى بيت المحتاجين، وعم يهتموا بمسائل الوقاية والنظافة والكمامات والماسكات والتطهير. فأنا أحث كل أخ وكل أخت من داخل لبنان أو من خارجه على المساهمة ودعم هؤلاء الشباب، لأن في دعمهم إن شاء الله الخير الكثير، لأن الخير يصل إلى مستحقيه ولا يصل إلا لمستحقيه.